الروتين واحد من أكبر مشاكل والتحديات اللي موجودة في تدريب طفل التوحد. دايما طفل التوحد بيحب يعمل روتين لنفسه، وبيعمل روتين في كل حاجة مهما كانت صغيرة، وبرضه في الحاجات الكبيرة، وده بيعوقه كتير جدا ان هو يتقدم وان هو يتحسن. دايما الأم بتسأل نفسها سؤال: أحيانا بدرب ابني لفترات طويلة ومفيش تحسن. في الغالب لو انت دورتي كويس هتلاقي ان الروتين هو أحد أهم الأسباب اللي بتخلي طفل التوحد ما بيتحسنش. عشان نعرف دور الروتين في تدريب التوحد وازاي نقدر نحل المشكلة دي، هنشرح كل الكلام ده النهاردة بالتفصيل. خليكم معنا. اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي اونلاين. معاك دكتور احمد عبد الخالق. النهاردة هنتكلم على الروتين. الروتين من وجهة نظري هي أصعب مشكلة بتواجه أي حد بيشتغل مع طفل التوحد، بالذات الأهل في البيت. الروتين ممكن يدخل لك في كل حاجة ويمنع أن الولد يتقدم ويمنع أن الولد يتحسن. ممكن يخش لك في المشي ومن هو لسه طفل صغير ما بيرضاش يمشي عشان الروتين أن هو بيسحب. في الكلام ما بيرضاش يتكلم عشان الروتين أن هو بيستخدم البكا عشان يتواصل مع الناس. فحتى تعليم الكلام لما بتيجي تنقل من خطوة لخطوة، الولد مثلا بيقول كلمات عايز تنقله الجمله من كلمتين، الروتين بيدخل لك. تعامله مع الاطفال، لما يجي طفل التوحد بيبقى في البيت ما بيتعاملش مع الاطفال وعاوزه يروح يتعامل مع اطفال في الحضانه، الروتين بيدخل. هو ما عندوش النظام دوت، فهو دايما بيحب يمشي بشكل مرتب وبشكل منظم الى ابعد درجه ممكنه. لكن قبل ما تبتدي احب انوه ان مركز الدكتوره حنان محمود في اماره عجمان في الامارات العربيه المتحده، مركز الاوج، هو مركز موجود عشان يخدم اطفال التوحد بجميع درجاتهم. والمركز ده تحت رعاية الدكتورة حنان محمود، واحدة من أفضل دكاترة أطفال التخاطب المتخصصة في تدريب وتأهيل أطفال التوحد. وما بيحبش التغيير. دايما كده خدوها قاعدة: طفل التوحد ما بيحبش التغيير، ما بيحبش يغير اللي حواليه، بيحب كل حاجة تبقى ثابتة، بيحب انه يبلور كل حاجة ويحطها في روتين. فانت تيجي تحاول تعمل معاه مجهود عشان يتحسن، بتصطدم بالروتين انه مش عاوز يتحسن نتيجة حبه وعشقه الى الروتين. الروتين ده بيختلف من طفل لطفل. في طفل توحد الروتين عنده بيبقى يعني شديد إلى درجة لا تتخيلوها، شديد تماما، وبيقاوم وبشراسة عشان انت لو حاولت تغير الروتين بتاعه. وفي طفل توحد لا، يعني نوعا ما، يعني لو ضغطت عليه شوية لا هنعمل ده، لا هنعمل ده، بيتقبل التغيير. فهي بتختلف من طفل لطفل. وانا من وجهة نظري ان احد المعايير اللي بتحدد سرعة تحسن طفل التوحد هو قوة تمسكه بالروتين. كل ما كان طفل التوحد تمسكه بالروتين قوي، ده معناه ان احنا هناخد مجهود في كل خطوة بناخدها عشان خاطر نتخلص من صفات التوحد او نبتدي نكسبه مهارة جديدة هو محتاجها. يعني هنتكلم مثلا على سبيل المثال، هنتكلم على مستوى الطفل التوحد اللي هو بيتكلم. كتير جدا من امهات اطفال التوحد مثلا بتيجي تشتكي لي ان انا بصلح لابني كتير. يعني مثلا ناخد الضماير على سبيل المثال، امهات كتير قوي اولادها توحد من اللي بيتكلموا تيجي تقول لي انا بقالي سنتين بدربه في قصه الروتين وما فيش فايده، كل مره بيحصل نفس الشيء. هو بيقول الضمير غلط، هي بترجع تصلح له، هو بيرجع يكرر وراها الصح، وماشيين في القصة دي بقالنا فترة طويلة جدا جدا جدا. المشكلة هنا ان الام ما خدتش بالها ان الولد قدر يحول المشكلة دي الى روتين. يعني خلاص بقى روتين، انا بغلط، ماما تصلح لي، اعيد الصح، ماما تديني اللي انا عاوزه او ماما تتفاعل معايا، خلاص ده بقى روتين. فانت لازم تكسر الروتين ده. وعلى سبيل المثال لما تيجي تكسره، لا انا مش هقبل ان انت غلطت، انت قلت غلط، فانت النهارده انت معاقب. النهارده مفيش تلفزيون، مفيش موبايل، ما انتش خارج، وتبتدي تغضبي منه جامد جدا. فيبتدي يحس لا ده ماما مش متقبله الروتين اللي انا حطيته، وبتضغط عليا بالحاجات اللي انا بحبها. فيبتدي يفكر يقول طيب الحاجات اللي بحبها ولا الروتين؟ فلا خلاص اوكي انا هقبل ان انا اغير روتين. وتلاقي الام اللي بقى في الضماير سنة مش عارفة تغيرها، فأقل من أسبوعين 3 اتغيرت. ليه؟ لأن أنت ضغطت عليه وفهمت المشكلة إن قصتها روتين، وحاربت الروتين دوت، ورفضت إن أنت تكرر نفس الموضوع كل يوم. يغلط أصلح، هو يعيد، وخلص الموضوع على كده. نفس القصة في الطلبات. أمهات كتير جدا تشتكي لي تقول لي لما بيجي يطلب بكلمة واحدة، مع إنه بره أغاني بيتكلم بجمل طويلة. نفس القصة تحولت روتين. هو
بيطلب بكلمه انت تعيدي وراه لا لازم تقولي الجمله، فيكرر وراك الجمله فتدي له طلبه، اتحول بقى روتين. فانت لازم تاخدي بالك من القصه ديت، ان الروتين ممكن يجي لك في حاجات يعني صغيره جدا انت مش واخده بالك منها. النقطه الاهم من كده ان انت لازم تكسر الروتين بتاع طفل التوحد، لان انت عايز تحضر طفل التوحد بالذات الولد اللي بيتكلم ان هو يبتدي يتعامل مع الدنيا. يعني مثلا مين مننا رسم لنفسه روتين او طريق وخلاص انا همشي على الطريق ده والدنيا اديتهوله؟ كلنا بلا استثناء بنبقى عايزين نعمل حاجات معينه نفاجئ ان الدنيا ودتنا في حته تانية خالص، واحنا تقبلنا ده لان احنا عندنا مرونه. لكن الاولاد دول ما عندهمش مرونه. لما يبقى في روتين معين والروتين دوت ما تحققش بتبقى كارثه، بتبقى مشكله، وبيعمل مستحيل عشان يصر ان هو يعمله. ما عندهوش المرونه دي، فدي بتفقده القدره ان هو يتاقلم مع العالم بتاعنا، وبتعمل له مشاكل كتير قوي. عشان كده من سن صغير لازم الام تضغط على طفل التوحد انه يتقبل ان ما فيش حاجه اسمها روتين، انه يتقبل ان الحاجه ممكن تتعمل باكتر من شكل. احيانا بطلب من الامهات ان على سبيل المثال لما بيجي يطلب طلب 50% من طلباته ممكن ترفضها بدون ابداء اي سبب على الاطلاق. ليه؟ عشان يبتدي يتعلم ان مش كل حاجه هو حاططها في تفكيره ومركز فيها لازم يوصل لها ويعمل مستحيل عشان يوصل لها. لا خالص، عادي جدا ان انت تبقى ماشي في طريق وتروح في طريق تانية. يعني مثلا بطلب منهم برضو على سبيل المثال ان احنا النهارده هنروح مثلا المول، ماشي، وبعدين فجأة كده نقوم تيجي مكالمة تليفون لا والله معلش احنا مش هنروح المول، احنا مكان تاني. هيتجنن ويتعفرت ويزعل ويتضايق، ولا يهمك، احنا كنا رايحين في حتة تانية. لازم تتقبل هذا الكلام. لكن تقعد بقى تتعصب وتعيط وتقعد تعمل مشاكل، طب ايه رايك ما احناش رايحين خالص؟ ماشي. بمعنى ان انت لازم من سن صغير تبتدي تعود طفل التوحد ان الروتين ده مش حاجة اساسية في حياته، وانه يتقبل التغيير في قصة الروتين. في مدرسة زي الاي بي اي على سبيل المثال بتشجع الروتين، بل بيصل في بعض الاوقات ان انت اللي بتعمل له الروتين وبتخليه يبتدي يمشي عليه، وبتستخدم الروتين ده ان هو عشان يهدى وان هو يتقبل الوضع اللي هو فيه، وان اموره ما يخشش في تانترم ونوبات غضب. طيب فكر لقدام. طب لما يكبر مثلا يخش مدرسة معينة في توقيتات معينة، هيروح في الوقت الفلاني، خد اجازة في اجازة نص السنة او الى اخره، او اي تغيير حصل في حياته، هيتأقلموا ازاي؟ هتلاقيه فورا الولد رفض يتعاون وابتدى يتعصب وابتدى يتنرفز، لان انت من البداية كنت انت بتحافظ له على الروتين بتاعه. فانت جاي بقى لما يكبر عايزه يبطل الروتين، ما انت بتزرع فيه الروتين من وانت صغير. العكس، انت لازم تبتدي تزرع فيه ومن هو سن صغير ان انت تكسر الروتين في اللبس. في اولاد تلاقيها لا انا هلبس التيشيرت ده، طب ايه رايك مفيش تيشيرت خالص، مش هتلبس التيشيرت ده، والتيشيرت ده اختفى من حياتك. طفل عنده روتين ان هو مثلا بيمسك لعبه معينه ومصر ان هو يمسكها، طب خلاص اللعبه دي مش هتمسكها، وتبقى موجوده قدامه وتمنعه ان هو يبتدي يمسكها، ويبقى شايفها قدامه ومش قادر عشان عارف ان انت هتبتدي تزعل منه. لازم يبتدي يتعود ان هو يتحكم في نفسه، يسيطر على نفسه، مش مجرد ان في روتين او فكره معينه جت في باله يبقى والفكره دي ما اتحققتش يبقى خلاص الدنيا باظت وتفكيره يتشل وما يعرفش يعمل ايه والدنيا ماشيه. لا خالص، لازم من واحنا سن صغير نضغط على طفل التوحد ان هو يحاول بقدر الامكان يتقبل التغيير، يتقبل الروتين ان هو ممكن يتغير، وان عادي جدا ان انت بنعمل حاجه ونلاقي الموضوع راح في حته تانية خالص وتبتدي يتقبله. والموضوع يبقى اسهل جدا لما بتبتدي تدربه على الحكايه دي من سن صغير، فبيكبر عادي خلاص انا عادي ما فيش مشكله. وصدقوني اكتر اطفال توحد بتقدر تندمج في المجتمع وما تحسش ان عندهم مشكله اطلاقا هم اللي بيقدروا يتاقلموا ان ما فيش حاجه اسمها روتين، ويقبلوا تغير الروتين اللي بيحصل في حياتهم. عشان كده انا بنصح كل ام عندها طفل عنده توحد بالذات في السن الصغير انها دايما تدور على الروتين فين وتحاول تكسره لابنها. ودي يعني من اهم الحاجات اللي لازم الام تبقى حريصه عليها عشان يتقبل التغيير. عشان لما تيجي تديله خطه انت خلصتها وعايز تنقل لخطه جديده، الولد ما بقاش عنده مشكله ويتقبل التغيير. لكن لو حافظت على الروتين صدقني في كل خطوه بتحاول تاخدها معاه هيقف وهيعند وهتبقى مشكله وهتبقى حرب ما بينكم وتاخد وقت طويل جدا عشان طفل التوحد يبتدي يتحسن.
ارجو ان شاء الله نكون المعلومات دي فادتكم باذن الله سبحانه وتعالى. اوعى ننسى نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا، والتعليقات موجوده. اللي عنده اي فكره عن موضوع الروتين او اي خبره سابقه في موضوع الروتين يا ريت يكتبها تحت في التعليقات عشان كلنا نبتدي نستفيد منها. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.